شوف، رغم كل الصفقات اللي حصلت في الدوري السعودي في آخر كام سنة، ولكن سيظل تفوق الفرق المصرية على الفرق السعودية حاضر وواقع والناس كلها شايفاه. الزمالك والهلال 2018 الزمالك قدر يفوز فيه بنتيجة 2-1، وفي كأس العالم للأندية ما بين الأهلي والهلال الأهلي قدر يتفوق 4-0 رغم ان كان غايب عنه أكتر من لاعب أساسي ولاعيبه مهمة جدا كانوا موجودين في منتخب مصر. وفي كأس العالم للأندية 2023 الأهلي قدر يفوز على اتحاد جدة على أرض وسط جمهوره بسكواد ضخم جدا، فابينيو، بنزيما، واكتر من لاعب كان بيلعب في كواليتي او ليفل عالي جدا في اوروبا. ولكن النادي الاهلي قدر يفوز على اتحاد جده وقتها بنتيجه 3-1. وفي نفس السنه الزمالك واجه النصر السعودي في البطوله العربيه، النصر اللي عنده رونالدو، ساديو ماني، وبروزوفيتش، وعنده سكواد جايين من اوروبا وجاهزين انهم يلعبوا في كواليتي او ليفل عالي جدا، ولكن ما قدرش يفوز على الزمالك، وهو اللي تعادل عن طريق كريستيانو رونالدو. وكان الموضوع فعلا في تفوق للزمالك لحد اخر دقائق المباراه. علشان تلف الايام، وفي 2025 تحديدا كاس الانتر كونتيننتال، مباراه بيراميدز واهلي جده اللي عنده سكواد تاريخي وبطل اسيا واللي مكسر الدنيا حاليا في الدوري السعودي، ما قدرش يقدم مستوى كبير امام بيراميدز، وبيراميدز قدر يفوز عليه بنتيجه 3-1. والهدف اللي سجله اهل جده كان عن طريق ركله جزاء. وكان في تفوق كامل بالنسبه لبيراميدز في المباراه بشكل عام، وعمل مباراه قويه جدا وفاز باللقب. كل ده بيثبت تفوق الفرق المصريه بشكل كبير جدا رغم الاضافات اللي انضمت للدوري السعودي اخر كام سنه، ولكن الفرق المصريه باقل الامكانيات قادره تتفوق على الفرق السعوديه بشكل ممتاز الحقيقه.